هذه النقاط درجتها لان مجموعه ديال الاحياء في الدريوش كتعاني وتعاني كثيرا من تدهور البيئه نظرا لغياب التطهير السائل. اذا السيد الرئيس كنلتمس من الاخوان باش ندفعوا ملتمس الجهات المختصه باش تعجلنا بانطلاق الشطر الثاني باش يستافدوا جميع الاحياء. حنا بغينا الاحياء ديالنا يكون متناغم ومنسجم، يعني جميع الاحياء خصها توفر على البنيات الاساسيه، وهذا يعني ما كيشرفناش ان نلقاو مازال كنطلقوا حنايا التطهير السائل في الودان وفي لاغور. هذا الشيء يعني كيسيئنا ويعني كيشوه المدينه ديالنا. اذا السيد الرئيس كنلتمسوا منكم باش نديروا ملتمس الجهات المختصه باش نعجلوا بهذا الشطر الثاني. وشكرا. اذا شكرا، وباسم الساده الاعضاء كنرحب بك. ربما تقني بلونيب بالمعذور. اذا احنا في الحقيقه بعد هذا لونيب في المدينه ديال دريوش، وخاصه في هذه السنه ديال 2015 ولاول مره منذ سنه 2003 ان المدينه ديال دريوش بقى عندها الماء في الصيف متوفر لدى الساكنه. هذا كنشكركم عليه وعلى المجهودات اللي درتوا، لانه كان عندنا خط واحد ودرنا الخط الزاوج، درتوا الخط الزاوج فباش نبشرك ان الساكنه ديال دريوش في هاد الشهور اللي دازوا ديال 7 و 8 ديال 2015 كان الماء متوفر ومازال متوفر، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى تبقى هذه الامور او لا المزيد. اذا هذه واحد المجهودات اللي كنحيوها هاد لونيك اللي قامت بها بالمدينه ديال دريوش. وكذلك جا المشروع ديال تطهير السائل. هذا مشروع هيكلي الا بغيت تقول، مشروع جد مهم، مشروع ديال كنعتبروه ديال البيئه رقم واحد، واللي بطبيعه الحال دخل واحد الفرحه وواحد السرور على الساكنه ديال دريوش، وعطى يعني طلع حتى المستوى الاجتماعي ديال الساكنه ديال دريوش. اذا فالمشروع راه مازال خدام. تعطينا بعدا واحد الصوره فين وصلت العمل ديال الشركه بالمدينه ديال دريوش. الرئيس بالنسبه للشطر الاول اللي راح نخدم فيه دابا، لي طرافو راه واصلين 90% 90%، و10% اللي بقات هي ديال بالنسبه للواد كارت وبالنسبه للوادي سلام. 10% اللي بقات من المجموعه ديال الشطر الاول. بالنسبه للاحياء الاخرى باش غادي نقدروا نشملوا مدينه دريوش كامله كما قال السي جمال، غادي خصكم ديروا ملتمس بالنسبه باش غادي نطبق على غير لي زيتود على ديال الشطر الثاني. وواحد لانفورماسيون اللي غادي نبغيكم تعرفوها، راه لو بلوكاج اللي عندنا او نيفو ديال لاستيب ديال التصفيه حتى الملتمس واخا يدار وإلا ما تحلش المشكل ديال التصفيه يقدر يكون شويه البورسونتاج باش غادي تلونسا حتى الدوزيام طرونش يقدر ما يقبلوش على مستوى الاداره المركزيه. فهمتيني؟ دونك الا كان ممكن باش غادي تعجلوا هذا ديال البريسيو على حساب لاستيك تحل المشكل ديالها، وباش نقدروا حتى حنا كنكتب باش غادي نقدروا نضغطوا على الشركات باش غادي يساليو لينا لا طرونش الاولى، حيت دابا الا كانت جايه لا طرونش الثانيه دونك لا طرونش الاولى ستكمل عاد باش غادي تلونسا لا دوزيام طرونش، وباش غادي تقبل الملتمس كما قلت لك راه غادي يخص يتحل المشكل ديال التصفيه. دونك مازال دابا التصفيه، حيت دابا الا تحل المشكل ديال التصفيه راه غادي يدار ان ميساج عاوتاني غادي يوصلكم كوا راه اون طامي لي طرابو تمايا باش الشاطر الثاني ما يكونش فيه مشكل. باش غادي يطلب غادي تشرح باللي راه تقريبا 50% ولا 70% ديال المدينه راه سي اسيني راه مبروشيه كامله، بقاو كيلكو كارتيي وكيلكو زاقي بحال هكا. دونك غادي تزاد كيما وقع، حيت راني متبع دابا، انا متبع دريوش وبنطيه وميدار، هادشي راه وقع لنا حتى في بنطيه. بنطيه راه دوزنا واحد المارشي اللي هو كبير كانت فيه 60 كيلومتر وما كفاتش، حتى هذيك 60 كيلومتر ما كانتش كافيه، وداروا الاخوان ديال المجلس البلدي داروا ملتمس، ولكن كما قلت لك لاستيك ديال بنطيه راه خدامه دابا راه هي اون سيرفيس، داروا يعني غنستثنيو غير الاحياء اللي مور الودان، لا وادي سلام لا واد كار، في حين ان دابا كتستثنيو الحي الامل الغربي وكتحدد السعاده جوج، النص ديال السعاده جوج دابا باش نص السعاده جوج، والحي الامل الغربي واحد كامل حتى يعني ليميت ديال الامل الغربي جوج، يعني من الرابط اللي تفضل عليه انت حتى الليميت ديال الحدود ديالنا مع البلاصه، والسعاده الثانيه كذلك نفس الشيء.
يعني هادو كاينين ما بين الودائع. هضرنا السعاده المرتزيات باش نوضح لك هذه النقطه، حنا فاش كنخدموا دابا باش كتكون الصفقه كيكون عندنا دي كونتيتي ريسبكتي ما نقدروش نفوتوهم، فهمتي. عندنا واحد اللينيات ملي جينا الواقع ديال الدريوش فاش جينا هي باش دابا غادي خصنا دوزيام طرونف ولا غادي خصنا شي دي طرافو كومبليمونتير، فهمتي. فاش جينا في الارض الواقع داك الشيء اللي عندنا في لو مارشي لو لينيير دوك لي كونتيتي اللي عندنا ما غيكفيوش، فهمتي. دونك خدمنا حتى بقات هذا 10% كما قلت لك ديال الودان ما خصناش نضيعوا هاد الودان، حيت الودان هما اللي غيكونيكتيو المدينه كامله، هما اللي غيجمعوها، وهادو هما اللي مهمين. غيدوز ديال واد كارت وديال واد الاسلام ديك الساعه لي زونتين ديال كما قلتي لي كارتي ديال الامل هادوك ساهلين، الا جاو في الشاطئ الثاني ساهلين الخدمه ديالهم، فهمتي. اللي كانت داخله عندنا في الديسيون، ولكن مزيان فوق ما نخدم. لا حيت ما داخل هذاك راه دوزيام بروج، هذاك ما داخلش في الشاطئ الاول. داك الشيء اللي داخل عندنا في الشاطئ الاول راه حاولنا نشدوه كامل. هاو دابا كما قلت لك هاد الودان بجوج هما حتى هما راه داخلين في الشاطئ الاول وهما اللي مهمين كاع بالنسبه للدريوش، هما اللي غادي يجمعوا، هما اللي غيديو. ولكن نبهوكم وهذا الزعما لا الى تلونسا دابا نديرو ان شاء الله المنتبات ولا تلونسا سميتو اكوردا راه غادي يدخل ديك الساعه الدوسه ما بقاش فيها بزاف باش اللي جات على واد كارت واش درتو لها دراسه واش تحفر ولا تبنى بالبيض ديال واد كارت لا اللي غتجي هذيك دابا باش غادي نتفاهموا عندنا ديك لا ليني غادي تجي حتى فين قدامنا دابا العمره غادي نربطوها حنايا الشبكه ديالنا تما من عند العمره، وتما فين غادي تكون كما قلت لك ديك محطه الدخل الاولى، تما فين غادي تكون حيت كاين تما الغرق، كاين تما راه شتي تما ديك البلاصه فين غادي ندوزو مازالين دي كونترانت تمايا. الدراسه مديوره، الحفير غادي دوز بالحفير باش غادي دوز باش نعطي انا تيكا دانفورماسيون وسميتو هذاك الحجر كاع واخا الحجر راه حيت راه ما عندك ما دير، الحجر راه مشكل ديال الشركات تجيب الماتيريال ديالها تحفر، انا هذاك ماشي مشكل ديالنا. بقات غير واحد الطرونسون تمايا فين كاينين دوك الديور تمايا طالع غير بالرومبلي ماشي زعما شي ارض صحيحه، هذيك الطرونسون يقدر غادي نشوفوا ندوزوه بالفونسال ولا المهم هذيك الطرونسون مازال ما ديسيديناش. دابا هو كيهضر بان كان 40 واحد ولا 50 واحد ما عندهمش الماء، مشاو جوج الناس باش يدخلوا الماء طلبوا 50,000 درهم باش يدخلوا جوج الناس الماء، وحنا دابا كان 40 واحد. هذا السيد كيهضر على الواد باش ما يكونش فيه واد الحار، وهاد الناس غادي يبقى واد الحار ديالو خدام في الواد، ما يبقاش محصور في الشارع ولا محصور، راه يبقى زايد في المساحات ماشي كل واحد يدير دراسه بوحدو، كل مجموعه كيديروا دراسه كتكون قسم كل انا هذاك الناس ضعاف سيدي الرئيس، هذوك الناس راه ضعاف. واش بنادم اللي ضعفاء اللي خصهم يتجامعوا، لو كان شي واحد لاباس عليه ما عندهمش باش يدخلوا، ما عندهم دخلوهم حنا ساحات. ايوا ما حنا دابا حنا غير التوسعه ديال الماء 5 الخطرات وحنا كنديروا على سيدي الرئيس ملتمس 5 الخطرات. عندنا في 23 اكتوبر 2009 7 يوليوز 2014 24 اكتوبر 2014 13 نوفمبر 2014 وما كاين والو. 4 الخطرات وحنا كنديروا الدورات كنطلبوا توسيع الشبكه ديالهم ياك؟ الناس ديالهم ما وسعوا الشبكه، الناس راهم دابا والسيده كيقول لك ما يستافدوش منه، والناس كاين حنا دابا قطعه ارضيه درنا لهم واد الحار، والناس الساكنين كانوا في الشارع والناس تاع اللونيب علاش ما توسعوش الشبكه باش تدخلوا الفلوس وتبيعوا الماء الفلوس؟ زعما شنو هو السبب كيخليكم ما توسعوش الشبكه ديال بالنسبه سميتو لو بوطابل انا راه ماشي التخصص ديالي باش انا غير لاسيميسيون لا سيد الرئيس الصحه افتح هذا ديال الصحه ماشي ديال الوضع صحح المعلومه ديالك. سيدي الرئيس واحد الجمعيه الالمانيه راه عاونت 50% في المشروع باش الويدان يتنقاو، وحنا غادي نخليو في الويدان لا ما تدخلوش هذا ما عندوش الماء، هذا ما عندوش الى اخره في شكل جمعيه ولا اللي بغا يكون راه المبادره الوطنيه كتدخل الجامعات المحليه كتعاون الماء ماده حيويه، ما نخليوش المواطنين ديالنا بلا ماء والماء موجود الحمد لله. بدا بهذه العمليه هذه غير بدا بها. تفضل سي